السلام عليكم حبوباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين، وان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة. عاودت رجعت لكم اليوم فيديو. اليوم جبت لكم واحد الطريقة، العقدة تاع الحريرة. العقدة تاع الحريرة اللي كامل يحوسوا عليها سورتو. راح قريب سيدنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، لا فاقدين ولا مفقودين. اليوم جارتي طلبت مني نخدم لها العقدة تاع الحريرة. قلت والله نشاركها مع خواتاتي. نشارككم، راح نشارك معاكم الطريقة اللي تعلمتها. تبعوا معايا البنات هذه العقدة كيفاش راح نوري لكم طريقة العقدة، كيفاش تخدميها، العقدة تاع الحريرة ولا الشربة ولا حتى البركوكس، كيفاش تخدميها وكيفاش تحتفظي بها بعدة طرق. تبعوا معايا البنات اللي دخلوا جدد، ما تنساوش تفعلوا الجرس، وديروا الاشتراك في القناة باش يلحقكم كل جديد. والمتابعات اللي دائما معايا مرحبا بكم كامل، شرفتونا نورتوا القناة. اول حاجه البنات انا جبت هنا واحد الربيطه تاع قزبر. وكيما راكم تشوفوا هذاك القزبر اللي يكون يعني طويل ويجي ما شاء الله، يجي ريحته، يعني تتشم من الزنقه التاليه، يعني ريحته تعبق كامل الدار. انا نموت على القزبر ونموت على ريحه القزبر. شوفوا البنات انا هنا كامل نحي الاوراق فقط، يعني الاوراق راح نحتاجهم بطريقه، والعيدان هذو نخليهم. هذوك الاعواد تاني راح نعطيكم واحد الشروحات عليهم. هذا الفيديو موجه طبعا للمبتدئات، كاين بزاف اللي دخلوا جدد للكوزينات والمطابخ، سورتو راهم داخلين في هذا رمضان. كاين اللي عرايس جدد، كاين اللي يحبوا يتعلموا. ما لا ان شاء الله نفيدكم بعض التجارب ولا اللي جازوا عليا. هنايا انا نحي كامل في هذوك الاوراق، نحطهم على جهه. هنا جبت ربطه واحده فقط، صح الربطه يعني مليحه. هنا في الغرب القصبر ما يجيش كيما القصبر اللي في الوسط ولا في الشرق. انا تبان ليا ماشي كيف القصبر اللي يجي في الوسط. يجي شغل، يجي صغير ماشي كيما هكا، ما يجيش كبير هكا. يعني كاين النوع هذا ماشي كيف. المهم ريحته، يعني ريحته تعبق. المهم الا كان شريتي من ذوك الربط الصغار ديري زوج ولا ثلاثة. انا هنا راح ندير كمية قليلة، يعني الا كان حبيتي ديري كمية كبيرة ضاعفي المقادير. هنا شوفوا البنات، بعد ما نحيت هذوك الاعواد حطيتهم وحدهم والاوراق حطيتهم وحدهم، راح نغسلهم. هذا لازم تغسليهم من قبل، يعني 4 سوايع 5 سوايع، ولا تغسليهم في الليل حتى الصباح باش تخدميها. لازم يكونوا ناشفين، لانه هذاك الماء راح يفسد لك هذه العقدة. شوفوا البنات انا نوريكم في القزبر. اللي ما يعرفوش القزبر، القزبر تجي الورقه تاعو شغل مجروحه في الاطراف، يعني تجي مشرشفه، ماشي كيما المعدنوس يجي يعني الورقه تاعو سامبل. وثاني الريحه تاع القزبر قاطعه بزاف. شوفوا هنا البنات العيدان هذو، شوفوا اياكم كاين هاد العيدان اليابسين هذوك، هذو ما طيبوش بهم، هذو يمرركم الماكله. يعني الحريره تاعك ما تجيش شابه، تجي مره شغل فيها واحد الطعمه ماشي شابه. ما ديروهمش، ديروا هذوك العواد اللي يكونوا طريين، يعني كي تجي تقسميهم هكا شغل طريين يتقسموا بالخف. بصح هذوك اللي يابسين ما ديريهمش، هذوك رايحين يمروا لك الماكله. ونصيحه، هذا العيدان طريين ما ترميهمش، هذو تاع القزبر خبيهم. دائما كي تحبي طيبي الحريره ارميهم في الحريره، يعني كي تحرجي الحريره تاعك تمرقي ارميهم، راح يطلقوا لك البنه شابة. ولا كان يعني عندك كمية كبيرة خبيهم في الكونجيلاتور، قسميهم يعني في ساشيات، وديري كل كمية وحدها هكا باش كي تجي تطيبي الحريرة تلقايهم واجدين كيما راكم تشوفوا هكا. يعني قطعيهم وديرهم في ساشيات وخبيهم في الكونجيلاتور. كي تحبي طيبي تجبديهم وغرميهم في الحريره تاعك، راح يعطوك واحد البنه هايله. يعني انا هنا في هذا الفيديو كل حاجه راح نستعملها، ما نرمي والو، نرمي برك هذوك العيدان اليابسين، يعني هذوك المعسلجين، هذوك راح يديروا لك غير المروريه شوفوا في المروريه في الحريره. شوفوا انا لميتهم كامل هذوك اللي نحتاجهم، وراح نخبيهم في الكونجيلاتور. كي نحب ندير الحريره نجبدهم نستعملهم. نبداو هنا مع الصح، اللي هي عقده تاع الحريره. انا هنايا جبت هذاك الورق تاع القزبر، نقطعهم كامل رقيق رقيق. الاحسن قطعيهم البنات اللي يحبوا يطحنوهم، انا ننصحكم باش تقطعوهم احسن، لانه الا كان عندك اللاشوار تاعك يعني ما يطحنهمش بزاف، معليش طحنيهم في اللاشوار. الا كان يطحنهم كامل يولو كلمه، الاحسن قطعيهم خير بالموس هكا،
أحسن. أنا نقطعهم كامل، هذوك الأوراق كامل يكونوا لازم ناشفين. يعني أن هذه الكمية تاع ربطة، شوفوا شحال قطعت لي الربطة، يعني كبيرة مليحة ماشي. في هذا الربطة درت حوالي راس توم. شوفوا البنات درت حوالي راس توم. أنا في الربطة درت راس توم. هنا ناخذ هذيك الربطة تاعي ولا هذاك الوراق، نحطهم في إناء. هذوك الثوم البنات بعد ما ننظفو ونشفو نطحنو، طحنته مع شويه زيت. البنات اللي يحبوا طريقه الاحتفاظ بالثوم راني حطيت لكم الرابط في صندوق الوصف، طريقه روعه ومجربه، ديروها. هنايا ديت هذيك حوالي جاتني حوالي ملعقه كبيره تاع ثوم البنات، نحطها. ومن بعد بالنسبه للتوابل، انا راح نعطيكم التوابل الرئيسيه اللي يعني يتقاسموها كامل معظم الولايات الوطن. يعني ما راحش نجيب لكم توابل ما يديروهاش بعض الولايات. درت هنايا 2 ملاعق كبيره متوسطه الحجم، 2 ملاعق تاع راس الحانوت. عندي هنا حوالي 3 ملاعق عكري ولا فلفله حمراء، هنا درت 2 ومن بعد زدت وحده. عندي بالنسبه للسكنجبير ديري ملعقه واحده، سكنجبير دائما ما تكثريش، سكنجبير الكركم والفلفل الاسود ما تكثريش، ديري ملعقه ملعقه ملعقه. درت تانيك 2 ملاعق تاع واسمو الكرويه ضروريه للحريره، الناس الكرويه ضروريه للحريره. درت تانيك 2 ملاعق. ودرت مكعب جمبو، 2 مكعبات جامبو. جامبو راح يعطيك واحد الذوق روعه لفت الحريره. يعني العراس، يعني الحريره تاع العراس يخدموها بالجامبو، يخدموا البنه هذيك تاعها تلقايها مخدومه بجامبو. نحط هذوك الزوج جامبو. الناس اللي ما تحبش تاكل جامبو ولا ما تحبش تستعملوه تقدري ديري الملح، ديري شويه تاع الملح. بعدها بالنسبه للتوابل دوك نكتبهم لكم كامل في صندوق الوصف. هذه بالنسبه للحريره تاع الغرب الجزائري، العقده تاع الغرب الجزائري. الا حبيتي الناس الوسط ولا ناس الشرق ولا اللي يديروا الجاري والفريك، ديري فلفل اسود وديري راس الحانوت وديري العكري. هذا واش ديري يعني تقدر حتى راس الحانوت تقدري ما ديريش، ديري الفلفل الاسود و والعكري. وثانيك ما ديريش الثوم يعني لانه ما يديروش. وخدمي بنفس الطريقه. هنا درت ملعقتين خل. الخل راح يعطيك، راح يعتبر يعني من حافظ، يعني هذيك العقده ما تخسرش. وثاني يعطيك بنه شابه بزاف في الحريره. هنا درت الزيت، زدت حوالي 2 ملاعق. هنا درت 2 ملاعق ومن بعد زدت 2 ملاعق، يعني حوالي ديالي واحد الربع ملاعق ولا نص كاس زيت. ودرت ثانيك 3 ملاعق طماطم مصبره. هنا نمزج مليح مليح بيدي، يعني لازم تدخلي كل المكونات مع بعضهم. انا هنا حسيت بلي زيت ناقص وحسيت بلي طماطم المصبره ناقصه، زدت ملعقه وزدت ملعقتين زيت، يعني هكا درت 3 ملاعق طماطم مصبره كبيره، ملاعق اكل، و4 ملاعق كبيره العقده. هنا نلم هذاك الساشي ونغلق عليها ونخبيها. ودرت الزيت من الفوق، يعني الزيت راح ما يخليهاش تفسد، يعني ما يخليش الرطوبه توصلها وما تفسدش. هنا نغلق عليها ونخبيها. بالنسبه للطريقه الثانيه البنات، شوفوا اللون تاعها راهو يبان باهي، يعني راهي تشهي. والريحه ما نحكي لكمش على الريحه البنات، الدار كامل راهي تعبق بهذيك الريحه تاع العقده وبهذيك الريحه تاع الثوم. بالنسبه للطريقه الاخرى، انا نجيب هذا المول، هذا المول تاع الحلويات ولا تقدري تستعملي تاع المجمد. راح نعمره، شوفوا البنات راح نعمره كامل. شلون نخدم مكعبات. هنا اللي حبيتي ديري في العلب الزجاجيه بعد ما تعقميهم، يعني ديريهم في الكسكاس يفورو ولا ديريهم في الفرن. الاحسن ديريهم في الكسكاس لانه ولا في الماء مغلي، ديريهم في قدره تاع ماء مغلي وردي بالك لانه كاين نوعيات اللي تترتق. هنايا بالنسبه لهذوك اللي درتهم في المجمد، بعد ما تنحيهم البنات هكا على شكل مكعبات، ديريهم في الومنيوم ولا ديريهم في ساشيات كيما تحبي، وديريهم في علب ولا في ساشي كبيره ولا بورتمونجي وخبيهم. وكل يوم تجبدي، يعني كل ما تجي طيبي الحريره تاعك ولا البركوكس ولا الشوربه تاعك تجبدي وحده ولا زوج ولا شحال تحبي تستعملي، وهكا راح تخبيها لاطول مده ممكنه. شوفوا البنات انا درت لكم برك نموذج باش تشوفوا
يعني درت لكم اليوم كمية قليلة باش نوري لكم، باش نوري لخواتاتي. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. حاولت ما نطولش بصح الله غالب جا طويل. ان شاء الله ما نكونش ثقيله عليكم. هذا هو الفيديو تاع العقدة تاع الحريرة. خليكم على خير البنات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.